قلت له عمي بيش هذا؟ قال ب 600. قلت له يندار باسمي ابو ولك سياره. طبينا للحمام انا وولد، اكو حمام بالفضل. قلت له خلينا نطب للحمام هم نغسل نتنظف، النظافة من الايمان. طبينا الحمام بغرف، لقيت جماعة يغنون مقام ران لاين ران لان لان لام ران لام ران لان لان لام ران لان لان لان. قلت له يحيى لك، اي والله. قلت له هاي غير دوخه والحمام بيه صدى. قال لي ايش راح تسوي؟ قلت له راح اصعد على صبابه واخلي بحلقي مي وانا دنج، انت دير من ورانا طالعه من حلقي، خلي نسودن هذولي. والله دنجت هيك على الصبابة، صبابه بالنص تصير. قلت له دير مي، هو يدير من ورانا، شو اسوي؟ هذا مو يغني. قل له ولك هذا بين مزروف، خلينا نقلب. فليفل الاسود، فليفل قبل شدات ماكو مطربين، الغجر كاوليه مات فليفل وصبيح وبوهان، هذول الشدات مال عبيد متجوله بالمناطق. شدات ذول يعزفون. اي اي، ماكو فنانين، ماكو لا مطربين ولا. اجوا على فليفل الجيش الشعبي قالوا له ابويا باكر تروح انت قاطع. قال لهم انا ويني وين القاطع؟ انا النهار كله هذا الزور الزين والعرق يا قاطع يا. قالوا له ما ادري باكر منشآت تجي وانت تلم غراضك اسمك ويا الجماعة. اجوا ثاني يوم قالوا له فليفل شو ما متحضر؟ اجن بناته عبدات ثلاثة التمن وقفن يمه. قال له فليفل شو انت ما طالع ما ماشي ما حضر غراضك، وين الجناط؟ قال انا وين الجناط؟ وين العمل؟ يا جيش شعبي انا قاعد انا اشوف العرق هذا الزين وهذا والزوني. بناته يباعن. قالوا له كان من يدافع على الماجدات هذني؟ الحرائر. قال هن منين الماجدات؟ شو ثلاث وصايف وشقمات. هذا شلوب عنده سن واقع، فحط له سن، راح قعد يم عبود، ضحك شلوب قال له ما شاء الله شنو حاط لك سن؟ قال له هذا لو تدري بيش شديته. بيش؟ شده. قال له ليش؟ هو سن لو نص قطعه. قال له لا مو هذا اصلي عاج مال فيل، بس هو شنو الخيسه تقتل من حلقة. فايش قال له؟ قال له زين شنو مواصفاته ويدير وجهه هيك؟ مواصفاته شنو بشده مغشمرينه. قال له اولا ما يوقع، ثانيا ما يسوس، ثالثا ما يطلع ريحه. قال له هاي الخيسه بحقك الفيل ميت. شنو ما يطلع ريحه؟ محمد سعدون ما يطلع ريحه. ام غايب ماتت الا شوية، فجابوا واحد يقرا لها، اي واحد يقرا لها العديله. ابو حمودي؟ اي اخوي ابو كرار وياك. اي واحد جابوه يقرا لها العديله ورا يومين مات. جابوا الثاني يقرا لها العديله ورا يومين ومات. هو يموت وهي ما تموت. ام غايب هذا يقرا لها العديله يموت. ينعدي. اخر شيء ابنها ظل يتشلب بالشارع، اي واحد يفوت رحمه لوالدك بس اقرا لها. قال لها فلان مات وفلان مات، شلون اقرا لك العديله؟ عوفوها. المهم تركوها. ذاك اليوم واقفين عليها ولدها كلهم، وهي قطعت النفس كلش والاكل. قال ابنها هسه وجهت، يلا بعد اخوتكم المرة راح تموت، يلا دوروها. كضوا الدوسه كاتي يريد يدورونها، قالت ها وين دارين على ربي. وما تموت. ايه خابرتني احد الفنانات قالت عندنا حفلة يم الباي. بدون ايه يم الباي. الباي لو بالدولة كان لو زنقيل. رحنا اخذت نص تخم عميان من الصالحيه موسيقيين، يموت عليهم يموت عليهم، قبل ماكو مفتشين كلها عميان. اخذت نص تخم عميان وطلعت للمزرعه. اجينا لابو المزرعة بيده رشاشه ويضرب ويضرب تنوير، نور المنطقة. ولا قلت له هاي شنو اليوم حربيه حفلة شو ما نعرف شو القضية. والله هل تلقانا هلا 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 بالاستحق. الباي؟ اي الباي تلقانا، الباي مزش. غنت المطربه من 10 ل 12. قالت لي انت كمل الحفلة وجيب لنا الحساب نلتقي بالصالحين. استلمتها من 12 ل 7 الصبح. قال خيي توها حلت. عن متى؟ اي بال7 الصبح توها حلت. قلت شي راح يبيتنا ليلتين. نسم. بال7:15 قال لي وقف ربعك، ربع عميان 6 وقفتهم، جر السرقة مال الرشاشه، قال لي نزعوا. قلت له ايش ننزع استاذ؟ قال نزعوا البنطلونات. قلت له انت ابن عرب وهاي مو شيمه العرب واحنا ضيوفك. قال لا تشثر الحكي، جر السرقي، ويا ما جر السرقي ذبينا البنطلونات. ايوه قال افتروا، لازمين العميان من ورا ونفتر، لا احنا مخابير لا احنا بالشماعيه. التفت علي ابو الكمان اعمى خطيه، قال لي اشكرك على الحفلة هاي. قلت له ابوي انا هم مثلك نازع. والله اي انا ما يدري بي نازع، هو ما يشوف، ما يدري انا اول واحد خارط البنطلون. ورا نص ساعة قال لبسوا، قلت لهم جتنا برقية نلبس. شدينا الحزم وكملنا، قال هاي 1000 دينار حسابكم، 1000 قوية كانت، وهاي 500 كيف نزعتوا؟ هذا ابو العود سكران سمع 500، قال له استاذ ننزع بعد؟ قال له لا. اول شيء الشيمه والغيرة والشهامه. وين ظلت غيره؟ بيدر الشاشة والشط يمه يقتلنا ويذبنا، يا يدري وهي ضايعة. لا طام 1000 على الغنى على النزع. لا 500 مال النزعة. ايه ابو مزيهر. سايق كيه. يمك صباح الخير. سايق كيه بس مدلي رايح منتهي. يسوقسن. ايه يسولك. منتهي. ايه قافل. صعد وياه واحد ابيض كلش ابيض. صعد منه. مشى شوي هذا بالكيه، صعد فتح الباب واحد اشر له، اسود كلش اسود، صعد قباله. واحد قبال الاخ. هذا يبغى عليهم بالمراية. الابيض يخزر بالاسود، واحد يغار من الثاني، هذا مسوي له هيك وهذا مسوي له هيك. قال ايش فيك تباوع؟ قال انت ايش فيك تباوع؟ انت تباوع؟ قال انا ما باوع. قال لا انت تباوع. السائق قال لهم اسكتون لا انزل اسوي لكم شاي بحليب هسه. هذا مال كركر هذا مزير بيسوله النار كلها هيك. ايه شنو هاي مو عيب. جاء صاحبه ايش قال له؟ قال له مزير يطلع ويذب. قال له امر. قال له شنو الامر؟ يخابر؟ اي قال له شيل ايدك عيب، شيل طلع يسوله. شيل ايدك، شيل السوله هاي النكسه. قال له لا ولك لا تفهمني غلط، حبايه. قال له حبايه من 85؟ قال له اي مزمنة. لا ابو احمد على طار العميان عندنا واحد بالمنطقة ويا شق قليل، لان شق قليل وتدرون قلق مال المنطقة، يعني شو يسوي هذا؟ من يدوي كلش يدوي، نوبه مصادق له وحده يومية كارت ابو العشرة يعطيها له، يعني من يدوي من يفلس. اي يدوي يفلس، شو يسوي؟ يروح ياجر درج ب 15,000، هذا الطويل مال الكهرباء ياجره، فالجوارين متعودين يعني يشوفون من شايل الدرج متعودين. اي راحت ما صايرون هيك بيره برجله صارت. المهم من يشوفوا شايل الدرج هذا الطويل كلها تطلع تلم فلوس تنطيه، لان شو يسوي هذا؟ يحط الدرج عيني عينك ابو البيت، يحط على العمود يصعد فوق يقطع ال wire مالتك يقول لك اعطيني 25 حتى اسوي لك اياه. فانكتل اول يوم. ليش يقطع الوايرات؟ كتلوه اول يوم التموا كتلوه يقطعها من غير مكان، ها؟ يروح يتبع معي، فالناس صعبة قد ما يكتلوه ما ادري شنو، المهم قاموا يلموا له فلوس. ايه فاجر المن؟ اجر الدرج الواحد هم صديقه. هذا ما يشوف هيك. شعب. ايه ما يشوف خطيه ابد ما يشوف. زين فشغلها ويا واحد كهربائي، وهذا الكهربائي صاعد فوق. فدا يربط wire وهذا كامش له الدرج. اي شو مسوي؟ كامش له الدرج. فدا يكمش درج هيك عندي ينت. طف وقع بالقاع. قال عدلوني عدلوني وقعت سترتك عدلوني. سترتك وقعت. اصلي صغير. السوله مالته بس يبوق. ياهو واحد صغير سوله بيه بس يبوق. ايده خفيفة مو طبيعي. ذاك اليوم قال قلت ليش ما تودينا المغايب؟ مو هي فتاحه فال وبركة. خذتها امها وراحت. قالت لها اجيتي هذا الولد خجلنا يا الوادم يوميا يا بايق دجاجتهم يا بايق دبتهم يا بايق المهم خلي يوميا طلايب ويوميا نفس العرك هاي. قالت صدق كذب، بركات مغايب هسه طيبة لك. اي نومته، قرت عليه، شربته ماي، قالت اقول لك ابنك من هالساعة بعد ما يبوك، صارت بيه بركات مغايب. خذت ابنها وراحت. شنو هاي البركات؟ بركات مغايب. راح طلع هو وامه. جايتك بالطريق. طلع هو وامه، والولد من طلع ظل يمشي. انا غلام خزعل. بركات مغايب هاي. بس يمه ايش بيك؟ اسم الله شو جاك؟ قال يمه كش ما بيه. قالت له عيش محنب. قال مو قندرته بغايب خذيتها. والله بركات. ما شاء الله بركتها ماشية. اي استاذ علي. سوينا منولوج مال ابو الجشع. والنقل حي نقل بالتلفزيون. قاعة الرشيد بالصالحية. بس الجماعة يردون ورانا الكورس. اسمه ابو الجشع هوب هوب. ابو الجشع هوب هوب. اي غلوا المعجون بزمان قبل وصارت لك رطينه، والتجار قاموا يلعبون بكيفهم. ابو الجشع هوب ابو الجشع هوب ابو الجشع هوب ابو الجشع هوب. يوميا معلي الاسعار مقل الناس على النار، يوميا معلي الاسعار مقل الناس على النار، يطعد يا ربي يا ستار بس الجشع منا توب. ابو الجشع ابو الجشع ابو الجشع ابو الجشع قاعد بس تربي كروش تحسب بفلوسك وتحوش، قاعد بس تربي كروش تحسب بفلوسك وتحوش، لو تركض ركيض الوحوش، لو تركض ركيض الوحوش، رزقك مقدر مكتوب. ابو الجشع ابو الجشع ابو الجشع ابو الجشع. من قال لك قالوا للناس، من قال لك يا هم جواد وعباس، من قال لك قالوا للناس يا هم جواد وعباس، من قال لك قالوا للناس يا هم جواد وعباس، من قال لك قالوا للناس. دقرنقة رقرنقة رقر ودي الفلينة يم القنينة، ودي الفلينة يم القنينة، صارت روطينة لحم بعجينة، صارت روطينة لحم بعجينة، جاك الثلج يلا كسرة سوي شربت نوم بصرة، جاك الثلج يلا كسرة سوي شربت نوم بصرة، ودي الفلينة يم القنينة، ودي الفلينة ماكو ضحي. طبعا ابو الجشع هاي الجزء الثاني لاغنية ابو الحب. الجزء الثاني ان شاء الله تشوفوه ابو الجشع. حنروح فاصل ونرجع وياكم مرة ثانية. اكفد واحد دي جي. صار بالحرب كان ذول مكفوفين، الله جاب لهم رزق حيل قوي، فأنا قعدت يمهم، صارت فاتحة قعدت يمهم، هم ياخذون اسم الميت ورقم الزقاق والمحلة، والرئيس مالهم يقعد بالأول وجماعته خمسة، ويعوج ايده هيك، ايده كل شيء ما بيها، وينعم إيه يا عفار اللحد هون تراهم ترى عزاز وعافوا الدنيا ترى والله غدا وحدر التراب ما بعد عيني تراهم. جابوا العشاء. غدا وحدر التراب ما بعد عيني تراهم، جفوني وقطعة وحبل الوصل وويل إيه والله تقول امك ما اجي والقى فراشك اخاني واشوف الصور ظلت قبال يا يابا. ظل حملي غاجي بالسمك. إيه والله يا ريت القبر ضمني ما ضمك، شحال قلب ابوك وقلب امك. قلت لك وخير العظام. ايه. اي طلع الكورس اليمه، ما تعرفوا شو يحجون. سوى الفاتحة، فاتحة الواسطة تكسر مفاصله، العار بن العار، شيله من الجنة ذبه بالنار، الحمد لله والشكر، حساب 450 بقية من الجماعة. الفاتحة. كنا نقرا القواعد، احرف ما هي احرف النصب، ان ولن وكي. ما سمع بها لن. والله بالقواعد عندنا يقضوها بطريقة الاغنية صح، ان ولن وكي. لا بالله العظيم موجودة. ما هي احرف النصب، ما حد ولن ولام التعليل يبراله. اي ان ولن وكي. ليش مسويها مربع؟ اي فهذا بالفرصه، ونطلع فرصة من الصف، نطلع فرصة وادق لهم بالهذا بالساحة، وحروف النصب هلو هلو وحروف النصب هلو هلو وحروف النصب. ليش ما يجي السؤال؟ انا قاعد بالبداية على الرحلات يجي السؤال ما هي احرف النصب؟ المعلم هيك داير وجهه على السبوره دا يكتب ما هي احرف النصب. انا التفتت لي ورا سويت لهم. جاوبت كلها على السؤال. يقول له هيك. جاني عقد للامارات بفندق الشمس. بس قبل الامارات لحظة، اعزائي المشاهدين خليكم ويانا. من قال ما عرفتني شنو بداية الحلقة، قام يدور يريد يتذكر اسم ابنه امير. هسه ما قام يقول له علي طويره، ابو اموري يعني. يا اخوي جاك عقد دبي، عقد عرفي بفندق الشمس والرمال، انا وقاسم السلطان ويونس. خوش. بقينا شهر يوميا واحد عراقي يجيني يحضر الحفلة. وياك العازف عزت؟ وياك عزت وياي عزت ابو الاورج. بس خلينا نوجه تحية لعزت، عزت عازف اورجن ضرير، بس عازف من العازفين الاوائل بالعراق، وعازف يعني تاهي وسوى حاليا باوروبا. تحية تحية له والله من كل قلبي يعني. عاش وياي سنين، يمكن بكندا، لو هو بكندا. هي اشهر التايهات. شو عليك انت؟ شو عليك؟ راحوا هو بكندا وراح للهند دوره مال بخور. مال بخور. اي اخوي كان يونس العبودي ابو حازم قاسم السلطان. تحياتنا الاستاذ يونس. بقينا شهر، واحد عراقي من اغني وانزل يوميا وقال لي ها شنو الاخبار؟ شنو صار؟ انا بالامارات بالعراق واقول له الاخبار. الاخبار شنو؟ ضوجني 15 يوم، بعد لي 15 يوم انا اخلص العقد. قلت خلينا ننظم له قصيدة، قلت له جاني قعدنا على صفحة قال لي ها شنو الاخبار اليوم؟ قلت له من اذاعة هونغ فونغ الاوتوماتيكيه تنقل الاخبار عبر الاقمار الصناعية وتقول اخوك لا يطيح كالظليه. موجز الانباء. سافر السيد مستر سكول اسبانا مع زوجته الشلابتين الى بيت عمهم درنفيس واستقبلهم السيد بسمار ابو الانجين جاكرتا. جرت معارك في جاكرتا بين الفشافيش والمعاليق اسفرت عن 4 فشات قتلى و6 معاليق جرحى. هافانا. نص الليل محيسن طقت اذانه وقد نقلوا له الخستخانه وادى الحادث بما هو كان ليكاراغوا. جرت معارك في ليكاراغوا بين المعدان والمصالوة وادت المعارك الى اسقاط بلمين من النوع الياباني بكين. أعادت السيدة صبرية أم الزفر من بكين وبصحبتها كيس خريط مع كيسين طحين. الشيشان. الشيشان. جرت معارك في الشيشان وقد أدت المعارك إلى سقوط الصراصر والذبان. الصيدليات الخاذرة لهذه الليلة. في مدينة الشعلة ما كنا البق الليل كله، أما في مدينة الكوت اللي وصلها يموت، أما في الموصل قامت موصل. هنا إذاعة هونغ فوق الأوتوماتيكية نقلت الأخبار عبر الأقمار الصناعية. نقلوني للجبهة لأربيل الفيلق الخامس، قالوا أنت علي تبين خوش جندي راح نخلي لك حرس 2 هنا بأربيل وعينك على المجمع، هذا المجمع والحرس 2 عندك وهاي خيمة. قلت لهم ابوي الحرس انا راح انام، ديروا بالكم انتم مو خاف يجي ضابط خفر يفتش. قالوا روح نام، اخذ له غفوه. اي روح نام. هاي بالشمال باربيل؟ بين اي باربيل، بين النايم بين القاعد اجى ضابط خفر، انا نايم ما قمت. اجى على اول واحد قال له شو اسمك؟ قال له جبار. قال له عافية جبار. قال له شنو على كتفك؟ قال له بندقية. قال له لا تقول بندقية، قول مرتي، قول شرفي. قال له سيدي هاي مرتي، هاي شرفي. قال له عافية. اجى علاخ، شو اسمك؟ قال له حسن. قال له حسن هاي شنو على كتفك؟ قال له سيدي هاي مرت جبار. بالتجنيد. اي نائب ضابط يجيبوا له الاهدات ويخلوهن بالجراره ويكتب اسم ابو اللهده على حتى ما واقرب وحده على بيتهم، اقرب وحده على بيتهم يذبه. اي اجى واحد خطيه مهلس ما عنده منتهي قاضي، عنده 10 دنانير حطها ويا الاهدات. اي كتب اسمه. اي وكتب اسمه. طلع الاهدات في فلان فلان، انقل انت هيك، روح انت روح هيك. اجى ابو العشرة طلع العشرة، قال له العشرة لمن؟ قال له سيدي لي هاي. قال له هاي نقلتك يراد لها صفنه. قال له شلون؟ قال له ابويا اكو نزال على الفاوي يفيده. احد الحفلات جانا واحد قال يابا اكو حفلة عندنا بالعرب، انت ايش قد تاخذ انت والفرقة؟ قلت له انا والفرقة والجهاز اخذ 800. قال بعد؟ قلت له والله هاي الموال علينا ب1500. قال يلا يا بطاني عربون، وين العنوان؟ قال محافظة فلان، بس توصلون يم المحافظة انا واقف لكم. والله رحنا اخذت الفرقة وياي ورحت. عزت وياك؟ اخذنا عزتي. تحياتنا. رحنا عزت اعمى والباقيين مفتشين. وصلنا اخذنا هو لقيناه، وصلنا اطراف المحافظة. قلت له يابا شو نزلنا؟ قال والله السيارة مطب وتغرز، وانتم ابقوا هنا قاعدين وانا راح وهسه خابرهم يجون ان شاء الله. وسائل نقل الطب شو قاعدين، واذا جا واحد يحدي وراه 7 بعران. شلون يحدي؟ واشرق الزري خد عشرق العي والروم يجري. قلت بس لا نصعد على البعران. هذا لعمه، ظليت افكر بالعمه شلون اصعد. اليوم جديدات، اليوم جديدات. قول ايش داسلهن دقمه وقعدن البعران. صعد ابو الكمام، صعد ابو الطبل مال شوفي، صعد ابو الدف، صعد ابو الطبلة. البعير هيك وجهه، صعدنا عزه الاعمى هيك وجهه رون سايد. ما تفرق، ما تفرق عنده. كل البعران قامت الا بعير عزه ابو الورق ليص. يابا تعال يا عمي، هي شغلتنا لو شغلتكم يا ابو البعران غير تقومه. قال وش بي يا ولد؟ وش بيه يا ولد؟ قلت له شوف انت شوف وش بيه، جاية ما يقوم. اجى حط حلقة وين؟ بذان البعير. قام يحد اوه اوه العدو طب ديارنا، يا ريت القبر بابا وغلق يطلع ابونا وياخذ ثارنا. البعير سوى. قلت له والله، قلت لا والله البعير بيقوم. اشرد اشرد ما مكمل. يا ذيب ليش يتعوي حالك مثل حالي، عليش يا غالي ما ادري ايش تهيالي، لقمان ما طيب وجرح الابدله. البعير قام، قلت له لا تقطع خليه يقوم. شيلوا، لا شيلوا شيلوا، لا اليوم شيلوا. وعلي الطبيب قال لنا عندكم رمل بالمثانه وتشربون كل دواء ما يفيدكم تشربون بيره. زين. وهاي البيره توقع الرمل. زين. وما نندل هسه، ما نندل بار. بيره بقصتي. ما نندل بار. قلت لهم هو هسه، قالوا هسه حيرانين منين نلقى هاي البيره؟ قلت لهم امشي على هاي ابو نواس مليان. رحنا لابو نواس طبينا، شربوا كل واحد 4، اول مرة يشربون. قدامهم مراية. شربوا وكملوا. سكروا، واحد يقول للاخ يباعون، هم نفسهم يباعون بالمراية. قال له يا ولد ذولي من عربنا. قال له شلون؟ قال له والله ذولي من عربنا. قال له اي والله يبينون من عربنا، خلينا نقوم نسالمهم. قاموا وقال له اقعد هم جو. اجينا. انت مخنوق. مو فاتحه، مو من فاتحه. الناصرية لقينا نسوان يبيعن سمك، حاطات بطشيت ويبيعن. قلت لها حجي ليش لكم؟ قالت ب70. انا عليك يا الله. قلت لها والملا جابر؟ قالت يا ملا جابر جاي صديق. يمه يمه بخذ يدك، ملا جابر راسي داوى علي، بلكي تقرا على راسي. قلت لها نظيفة انت؟ قالت لا وسخة. قلت لها مو انا الوسخ ايدي تقوم ترعش. قالت يمه بخذ يدك بس تقرا علي، أنا هذا راسي داوى علي صار شهرين. حطيت ايدي على اعصابه، قلت لها سنحي. قالت سنحي شنو؟ يعني رخى اعصابي. اغلى من الشلة. قلت لها شلون دويه من جوا، وقبل طلعت المسطره اجوا والزلم كانت يمي علقوا فزعوا فرد فزع على ابو خوله وما لقوا، يصيحون الله اكبر، والدويه ما تكبر. وواحد صاح حاكم امين المكتبة له هديه وساعة يلزمه، شو صارت رطينه وبربره، ما عيستهم الا يم السيطرة. طلعت بيش جاقف لا ابره ولا دنبوس. وصلت الباب النظام وشفت حسين بن مهلوس، قلت له جونا، قال لي المطبخ تدوس، دسنا ونمنا يم القواني وعلى روسنا ذبين الصواني. مرة ثوني يا جوني وانا انخطف لوني بشيشة ماي زرقوني وللحمام دفعوني. صحت وين الحرس وين الوزارة ولكم زيارة، واقع يم الإدارة مدري بشيش مدري بحجارة. زيارة طاح ترى ما حد يشيله، من ضمدوه وخلوه للفتيلة. كانت تقول لي يما أنا فخت. قلت لها هسه؟ قالت يما أنا ورا النخلة فخت يما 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 دوخة. قلت له هاي وصفة، تعال جيب قلم. صاحبي خضير جاب لي قلم، قلت له ربع جحف ازرق و100 غرام نوى الصرصر. نوى الصرصر. نوى الصرصر هاي خبطه مع الاعشاب ابو وعصير. ان شاء الله ما تعرف ما نوى الصرصر. بعد ما شو الوصفة. و50 غرام مدبن مدبن لما تعرف باقي على الصرصر مدبن شنو؟ وشديه على رقبتك وتزيد رقبة 6 مرات يوميا. ليش؟ طحن طحن يعني والترسين بجرك ان شاء الله الصبح بالجماعة. والله بين حسبتك اليوم. لا لا لا. صارت فاتحة. الميت اسمه ضمد، عمره 90 سنة واهله ما بكوا عليه. ويوم الثالث كل العالم تجي بالفاتحة والشيخ قاعد، واجا واحد من قرايبهم وكان يصيح بباب الشادر، ويا ولك ضماد ويا علاج قلبي. الشيخ رفع راسه قال يلزموه لا يموت فوق اخوه، ويلزمونه اثنين منا ومنا معتورين قفلوا على ايده وهو نايم ويرافس برجله. اخويا ولك ضمد طببوا لي الشادر، اكو منقله بها دلال مال قهوة وفحم رجل على قلبه، على اساس هو مغني، ليش ما رفس المنقله وطيري جمرة هنا على قلبه. هذول لازمينه. ايش قام يصيح ضمد ولك جمرة بقلبه. جمرة ما يدري عبال الجمرة على الميت، يصير الجمرة بقلبه. اخر شيء قامت تلسع بيه، قام يصيح ولك ضمد ولك جمرة من المنقله طفت. لا تصفيق تصفيق. 20 حفلة هذا الشيء. الدوزان الله الله الله. يا عين جدك سر الخاطر وانت مو يمي، وانا روحي حزينة وانت ما موجود، مثل طفله يتيمة متيهه بالسوق بيوم العيد، ما شافت عباية تقول هاي امي هاي امي. مثل طفله يتيمة متيئه بالسوق، ما شافت عباية تقول هاي امي هاي امي. يما جعيد وانا مسافر وراح عيد وانا عن امي، يا يما بعيد اخ يا عيد ايش عذابك، اخ يا عيد ايش عذابك، على الوحيد على المسافر. بديره غربه، وهو عن اهله وعن ربعه بعيد. اخ يا عيد ايش عذابك عالوحيد، اليوم عيد الوقت طالب بشارة. اوف اوف الوكيت الوكيت، بويا ما نامت الليل عين. يا علاج الله الله يا يا فكر يا عين. اويلي هويلي وعيدي وعيدي، هذا العيد هو عيدك وعيدي حبيبي حبيبي. ما ردونا احباب اللي نحبهم، ما ردونا. علي علاوي على الطريق، علي طاهر، علي طاهر، نعم علي طاهر حج علي مدير الغسل. انا ما ردونا. علي طاهر يقول احباب اللي نحبهم ما ردونا، جفونا وبجفاهم ما ردونا. انا الطوبه ويشوت ما ردونا، ما ردونا مشي بعد يا قولتي لحق علي. قلت لك يا عم العيد وديني. هاي النوب يا هلا، هاي هلا هلا شخاطه. العفو خلينا نطلع لكم هاي. طبعا هاي شخاطه شوفوها، مو راح نحرقكم، راح احرقك ترى ابوي. يلا بس خلي قريبه من الاربيس مالك. طبعا طبعا خلي واحد من عندكم. شوف ويا العوادي ترست الميز، هذا بطنه شو تقول؟ يا صدق ولا تصدق حبيب قلبي، ده بتطالع فينا يا قاسم، ما عندك يا باشا. كنت ما تكلمش على طول، ما قعدنا زيك بالظبط بقى. يقول لك الليلة حرمس وين انام والزايره تطير حمام. ايوه يا مرعي. لا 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 لا. صافي لا تظن ناسي قاعد بس افكر بيك، صافي لا تظن ناسي قاعد بس افكر بيك، المثلك صعب نسيانه ترى انا بالعمر شاريك، مثلك صعب نسيانه ترى انا بالعمر شاريك. بويا بويا يا الولد دير الوين. اسمع شخاطه شوية، شخاطه شوية. حلو روح روح ابو الشخاط، راح يصعد سعر الشخاط. لا لا فش ما عليك شطلت خوشي، حسب اللي تكلف حسب اللي مصاريف. بابا ما عندي الله ينطي، بابا ما عندي الله ينطي، بابا ما عندي الله ينطي. كوكي كنتك هلا ترابيكي پوچي مرتي كوتي هي پاچ ميري. ايوه رجعي مش طالع لقاك ودقلي بترى وقدك ودنجك ريم. شنو هي انت اشقد ورده؟ راح الشغل، راح الشغل. خلصت الاغنية يا عم بالله عندك الركس الثاني. يعني حلو حلو. النايلون وين؟ هذا تشيك كم حفلة طالع بيه؟ طالع بيه 16 حتى بعد ما تطلع. لا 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 صارت فاتحة. الميت اسمه ضمد، عمره 90 سنة واهله ما بتشوا عليه. ويوم الثالث كل العالم تجي بالفاتحة والشيخ قاعد، واجا واحد من قرايبهم وكان يصيح بباب الشادر، ويا ولك ضماد ويا كلاج قلبي. الشيخ رفع راسه قال يلزموه لا يموت فوق اخوه، ويلزمونه اثنين منا ومنا معتورين قفلوا على ايده وهو نايم ويرافس برجله. اخويا ولك ضمت طببوا لي الشادر، اكو منخله بيها دلال مال قهوة وفحم. لزقت على قلبه. على اساس هو مغمي، ليش ما رفس المنخله وطيري جمرة هنا؟ على قلبه. هذول لازمينه، ايش قام يصيح؟ ضمت ولك جمرة بقلبي. جمرة إيه، ما يدري عبال جمرة على الميت، يخليك الجمرة بقلبه. اخر شيء قامت تلسع بيه، قام يصيح ولك ضمت ولك جمرة من المنخله طفت. وتسولي قوايد تضحك. تصفيق. تصفيق الضمد. ابو هارون. على فرح ما نروح ضمد بهاي الجمرة. ابو هارون صديقنا اللي سولفنا عليه قبل كم حلقة، ذيك الحلقة اللي راحت مخابره على باسم الساعة 8:45، يعني الحلقة باديه صار لها 5 دقائق. قال له باسم الصنفون انت وصباح الهلال مو؟ قال له مو يمك الموضوع. قال له لا. قال انت متابع البرنامج؟ قال لي يا برنامج، انا اشوف هيك برنامج؟ قال له لا شنو؟ ايش مدريك؟ قال له قالوا لي انا ما اشوف هيك برنامج، وانا باسم جايك بتوثيه، انت جاي كسرك تكسر. قال يا اخي انت اذا ما شايف البرنامج من العالم غير تتاكد؟ قال له لا مو قالوا لي ثقة. قال يا بجيب توثيتك وتعال. قال له مو هسه خل اخلص البرنامج. جيت نمره متاخرة مطعم الخلفاء، هنا كان اسمه الخلفاء، هسه اسمه الاشقاء. قدامي كان من 2 ل3 المرحوم رياض احمد، جيت استلمت انا من 3 لل4، لقيت ميزين نايمين. البويات صعدوا فوق، ابو المطعم يريد ساعة، غنيت 3/4 الساعة وذولي نايمين. ولك اغني للكراسي؟ انا حافظ قراءة مال الصف الاول، قلت خلنا نقرا القراءة برز هاي النايمه وخلصانه ربع ساعة. قول نزلت أنف فيلي قفز الولد من فوق البرميل، أنا رزوق دق بابنا نظارات جدتي أفتش عنها فلن تجدها. واحد من النايمين رفع راسه قال لي عيد بروح لأبوه. دقت عند جدتي، دقت عند جدتي. حبايبي المشاهدين اكيد حنروح فاصل وياكم ونرجع ويا اكو فد واحد. كل عام وانتم بخير. يلا جيت. هزي هزي رجفي خصرك رقصيني وبعدلك يلي نظراتك خنادم ادفعيني يلا غمزي. هزي هزي رجفي خصرك رقصيني وبعدلك يلي نظراتك خنادم ادفعيني يلا غمزي. اللي انا ما يطلع قمر ابو بعد بطل سهر، اللي انا ما يطلع قمر ابو بعد بطل سهر. انت مو بس حلوة انت القمر يا ابنتي غزي. هزي هزي رد خصرك ترقصين وبعد هزي. قالت له شني؟ وهاي اللي عندنا. قالت اللي عندنا شو تسوي؟ قالت له هاي الحوض اللي يرجف وما ادري شنو. قال لها ابد هاي كل شو تسوي، غسالة كل شو تسوي، بس تربطيها ماي تعطيها لمس دقمتين كل شو تسوي. هاي قاعدة قبال الغسالة ما تقدر تقول لرجلها ما افتهمت. حطت بطانيتين ام النمر تجيني الغسالة ما تتحمل، حطت الحاف ستن. جيبي لها بخاخه. وهذا انبسط الحياة. داست دقمتين اشتغلت الغسالة، فرت غسلت شطفت ذبت الماي بالتنشيف. شايف الغسالة شو يصير بيها؟ هي كل عقلها هاي كل شيء تسوي الغسالة. قامت تنتقل منا منا وهاي تركض وراها تصيح انا شرهن انا شرهن. اكو صديقنا فلاح المصلوخي اول مرة يمثل، طو دار كومبارس يمكن 3 ثواني طلع بس خب اصلا. ذاك اليوم رحنا وياه بالسيارة انا ورياض وستار اللام. تحياتنا ستار اللام. ان شاء الله نستضيفه ستار نجم. فكل ساعة يأشرون له، قلنا لا علي بالكراده بالكراده. قال صدق كذب غير الكراده كلها لي عم خاف عينه. قال انتم ورا شوية طبق كاميرا هم حاجة. قال عم غير كراده كلها لي، طلعت لكم يومين يا خضير بالعباس وخبصان كراده كلها لي 3 مرات 4 السيارات. اخر شيء مرور ضابط بدراجه لحقه صف وياه، قال له ارقامك طايحة صار ناس ساعة تاشر لك وين كذي يا عم الكراده كلها لي. طلعت صدق كراده. شايب واقف بالشارع، اجى هذا اللي يبيع سوس، قال لي بعد عمك ما تعطيني glass؟ هذا ابو سوس سوى. قال له قل لك كانت اذا مخلص شنو تقشمر عليه؟ قال له لا عمي والله ما مخلص، هذا استفتاح هذا هو ال glass. قال له بعد عمك هذا هو ال glass وانكسر ظهرك، اخر glass شنو تضرب شقلمبه؟ هاكو عجوز من عجايزنا قالت لابنها حنون لوتو حشاش، قالت لي يما ما اجيب التقاعد ما ابي فايده اروح المصرف، قالت اجيب الهوية انا اجيب لك التقاعد مالك. راح جابه باق منه 30,000 ضمهن بجيبه جطهن، قال هاي التقاعد جبته استلمت. عجوز بسطت حسبت شو اسمه الراتب، قالت له يما نقص 30,000. قال لها يما يقولون عندك غيابات. شنو؟ قالت له بالتصنيع مركز تدريب بعد ما اقصد لك كذي. لا هاي كاظه رجلها وتسولف وياه، قالت له باكر الفالنتاين. قالها يعني شنو تمطر؟ قالت له الفالنتاين ايش بيك عيد الحب؟ قال الحب عيد الحب انا اعرف عيد الضحية وعيد رمضان، عيد الحب شنو؟ قالت له اقول لك اكو عيد اسمه الحب باكر على اساس هو يصادف نفس يوم زواجنا. سبحان الله. قالها سبحان الله والمطلوب؟ قالت له نذبح طري. قال اذبح طلي بعيد زواجنا؟ وشنو ذنب الطلي يتحمل غلطة مطي غلطها قبل؟ اللي يوتوت سيلو قال له ادري انت شنو توتوت؟ ما تقول لي امك ليش متنسيه؟ قال ما والله ما ادري، يمكن بسيدي مشقط. عزموني جماعة بمنطقة زراعية يمنا هناك، فقبل لا ادق الباب عليهم لقيت عندهم مطية اجل لكم والله جايبه. ليش؟ وابنها يريد يرضع ما يخليه يرضع، حاط هاي العليجه مال صخور. استغربت قلت ليش ما تخلي ابنها يرضع؟ قال خويا قضى حليبها، جلستي يتروبه. والله كذاب. زينين زينين كل الزينين. هذا قال له لابو قال له لا تحكي اخوي. قال له بابا شط صديقتي. والله بالطو. وين؟ مال ياسر. مال ياسر مو بالطو حبيبي. تبيع؟ والله بالطو؟ لا ما شاكيت الوالد. دي بالطو هالسوالف بالطو. اي صحيح. زين. قال له شط صديقتي بعيد الحب. فابوه قال له صديقتك شلونها؟ قال له حلوة وحبابه ومرحه. قال له اعطيها رقمي. هذا. والله العظيم 4 مرات نصحته، والله 4 مرات قلت له هالحلقة خلي انا ما نحكي، قلت له خلي ما نحكي. الاثول كلاسيكو قاعد. الاثول يبيع دجاج، هو يوتوت. الاثول غامض. اي مالتنا؟ اي يبيع دجاج. لا اللي يوتوت اشترى له شوايه مال دجاج 150,000 وعلى اساس يبيع دجاج مشوي. اجا منه يشتري، طبعا للساعة ب3 الظهر ما مستفتح ولا دجاجه بايع كل شيء، ولا فخذ ولا فندوه وفندوه روح لك. اجا منو؟ اجا ابو هارون يريد يشتري من عنده، هو يلوب بس يريد يبيع له دجاجه واحدة. اجا ابو هارون. السلام عليكم. عليه هاي عليكم السلام. بيش الدجاجة؟ ابي اسم الله 5000. 5؟ ايه 5000. النص بيش؟ يراد له. روح على الحمام. 2:30. ويا خبز لو سمون. طبعا اللي وتوت يلوب بس يريد يبيع له هذا اللي. هات هات هات، تريد خبز؟ نحط لك وياه خبز. هات، تريد صمون؟ نحط لك وياه خبز. مقبلات شنو بعدين؟ توثيق. طيب طيرشي او خضرة. تمن بطحينه ما عندكم؟ خاف تريد تبوله. شكلت طرشي ولا او خضرة مشوية زينة؟ هاي قدامك حمرة. ايه لحم غنم الدجاجة لو انت شو تشوف قدامك؟ كلب المي يا دجاج. تصنف تصنف راح اروح. راح من والدك هسه اشتري دجاج. شلون شكيت الدجاجة ب 5000 ويا حمص بطحينه ويا لحم غنم ويا خاف مو اقول لك شغله، خاف المعاميل تفلت منك. خير من الله، دجاج تازه والله. خاف مو ذبح. شنو؟ خاف مو ذبح. رميا بالرصاص. هذا عوده صاحبنا، كنا نقعد فندق بابل، فنقعد نشرب نراقيل. عوده حشاش هذا العراقي، قاعد جا مطرب هذول عندهم اختبارات، فقعد يمنا وجايب اخويا، فجاي يدوزن وين بالعود دير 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 دير. قال له شوية زيت على الصوت، حطها شوية بالقباغ زيت. قال له زيت دارنا كل شوية طين دير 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 زيت. عوده يمه 3 مرات 4. قال اخوي انت مطرب ماكينة مال خيار صديق كذي ولك سوي هو خدنا. حلوة. صعدت بكيه اروح للشغل بالشورجه، فشايف هاي القعدة بيش تذكرك؟ هاي صحن الطاير قبل. صعد يمي شايب صار على الجامع واقف، وهاي بس هو شنو يحكي؟ لم الكروه مالكم غلط، يحكي على السايبات الوحدة، فما حكيت. وصلنا السوق الاولى، اثنين يتعاركون بوكسات. قال بعد عمك ذول ليش تعاركون؟ قلت له حجي هذا ماخذ اخت هذا وما يريد يرجعها. قال ليش؟ قلت له على مو شغله مع النسوان. قال كا ما حد يريدهم. قلت له حجي انا غير قاعد يمك وين؟ للشاعر كاظم عبد علي، يشتغل بمستشفى، يقول بيوم لعبة العراق والسعودية مال نهائيات اسيا، الشوارع كلها فارغة، واحد جاب امه خطيه متخربطه للطوارئ. بالطي ماكو شيء. لا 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 خير خير. هسه وين نرجع للطوارئ؟ نرجع للكسور. المهم يقول جابه فحص الدكتور خطيه توفت، قام يبكي الولد ويلطم. جاء قال له بابا هسه البكي ما راح يرجعها، تقوم جيب مستمسكاتك وسوي لها شهادة وفاه، شوارع فارغة الدنيا مقلوبة يلا. فسأل الدكتور قال له شو اسمها؟ قال له فلانه بنت فلان، ايش قد عمرها فلان بنت فلان؟ قال له ايش وقت توفت؟ قال بالشوط الاول بالشوط الاول. قال له هذا شو اسمه ياسر القحطاني. صيني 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 واقف قبال المغارة، شاف اي سائح يجي سعودي عراقي اجنبي اي دولة يرجع صوته عليه. الصيني اجى ايه صدى. الصيني قال قبال المغارة شاغ ياغ باغ ساغ. المغارة جاوبته قالت الله يطيح حظك عيد ما حفظك. جماعة هناك جماعة يوزعون ثواب هناك بمدرسة، ما يجاملون حتى يطلون. شو يحسبون؟ والله سمعت منك من 1 ل 10. طاهم بعدين قلت له اخوان انت معي ابو هذا وين هذا رجعني؟ ربطت على ثانية طاهم الجدر استلم بيه باهو ضاقه برياني ولحم. قال ها طيب خلنا نستلم النوم. غسل الجدر وطائلهم استلموه ورا دقيقتين طويلة. قال له اخوي هذا مستلم بيه. قال له شنو دقيته حاسبه؟ طبغه مع الغنم. على ذكر ينسى رحيم. رحيم مرة احتفالية بالبصرة الدنيا مقلوبة. طبعا هنا قال جمهور الذب التمن يوقع الروس، والدنيا ملعب الشعب، دير بالك رياض لا تغلط، الزم روحك وصبي وستار ما شنو وصبينا هو كبيرنا. اول واحد ذاعوه ياهو رحيم. رحيم قام عاين قال اعزائي الحصور. لا والله ما انت صار لك ساعة يا حصور. لا اثنين ثولان طلعوا من هذا اللي ينمل. ولد خاله هم ولد خاله. لا سووا بس دايلوكو. واحد يقول للاخ ابا خالتي خما بين على يساره ابا كن عود ابدا عمونا شربي ابا خالتي خما بين على يساره يا ابا كن. نزل شوية هفت نزل. اي قام ينزل. اي هاي بالله حفلة هم يلا يعني هاي مو نكتة يا يقول مو نكتة. لا تضحكوا مو نكتة، اي ولا موقف طريف، يعني شغله حزينة وانتم دماغكم صفقون معكم بواك. okay عازف سجاد؟ اي بعد هاي قاعدين بمكان حفلة يعني، فالمطرب كل ما يغني تدري يريد يستفاد كيت وفلوس وهاي، كل ما هاي اكو وحده قاعد يمها حبيبها الله يخليك صوته يجنن. المطرب يقول لها فد لحظة، فيروح ما شنو هاي، تقول له الله بس صوته يخبل بس مقطع واحد. يقول له صبري واقف شاف الكيت قوي فما يجي ينطي هذا يروح من عنده. المهم القعدة كلها سلته، فاجى قعد يمه قال حبايبي عندنا موهبة ما شنو خلينا نسمع صوته. قال شو تغني؟ قال له قارئة فنجان. ماشي الفرقة اشتغلت وصل سكتك سويت بس عيد عيد رجعوا منها سكتك سكتك سويت غير يخبرني عندنا شغل. قال هذا شيخ قال تجيبنا على فوقنا سكتت يلا سكتت وفوق يلا سبح. لا لحظة لحظة اسمح اسمح وقف حلفتهم اسمح من باسم. يلا ابن خالتي خمان بين على يساره ابتن. لا هاي قال ستتك اللي يغني والخوف بنيعيها بنوعيها بنيعيها. ها شوف عشان تغلط. هاي وحده تعاركت ويا رجلها، راحت وين زعلت لهلا، بس بيت اهلها جيرانهم حايط على الحائط. راحت لهلا ظلت اسبوع، ركبتها لا ما ترجع، هو هم ما يرجعها، هم صارت عنده عود كبرياء. بس هي يوميا اكو ترك مو جوارين تعاين عليه من الشباك. يوميا تعاين عليه شلون يغسل ملابسه، شلون يقلب بيض وحده. ترجع وهي مستحيه، وهو يريد يرجعها هو مستحي. ذاك اليوم تعاين عليه لقيته يدعي. يوم حجي جبار شوي بخ.